كيف ما وعدناكم la famille، اليوم غادي نجيو للسوق ديال طنجه، نشوفوا كل شيء فيه الاثمنه ونشوفوا الفريخات اللي كاينين ونديروا مقارنة ما بينهم وبين كازا. بينما حنا مسركلين لقينا هذا الكويكر هذا ناضي. هذه couple ديال ال perruches، عندها وليد وعندها البيض. الثمن ديال ال cage ديال الهامستر. صباح النور famille طويلي، صباح الخير. كنتمنى ان كل شيء يكون بخير وعلى خير. معكم خوكم معاذ طويلي، واليوم من طنجه. اليوم الدراري ما كاينش في كازا، اليوم غنجيو لطنجه باش نكتشفوا السوق ديال الطيور هنايا، نشوفوا les prix ديالهم ونقارنوهم مع كازا، نشوفوا les prix ديال الماكلة ونشوفوا les cages ونشوفوا كل شيء ان شاء الله. غادي نحاولوا نتلاقاو مع ال maximum possible ديال الناس اللي كيحبونا والناس اللي كيبغيونا في طنجه. دابا وصلنا لكاسا باراطا، وهي السوق اللي فيه واحد la partie منه سميتو فلوجه، اللي على قبلو جينا لطنجه. اليوم غادي نمشيو نكتشفوه ونشوفوا كل شيء، donc خليكم معنا الدراري حتى الاخر. صديقي صباح النور. Brother. صباح الخير. انت بغينا ال recharge rapide نديرو story، والو ما انا عندي. ان شاء الله الدراري نحاولوا نقلبوا على ال recharge، حيت l'abonnement ديالي سالات، l'abonnement ديال ياسر سالات، الويفي ما عندناش فين نبرونشيوه، donc نقلبوا على ال rapide، نشارجيو ال connexion، نديرو story، نتلاقاو مع الدراري، نعوضوا الروينه في طنجه. الدراري تلاقينا مع خويا ميموني، هو اللي غادي يمشي معنا دابا يورينا فين هو داك المحل اللي عنده ال recharge rapide، حيت عينا ما نقلبوا. شكرا لك خويا احمد. donc احنا على بركة الله الدراري نمشيو نقلبوا على ال recharge باش نقدروا نشارجيو ونديروا لكم les stories. كيف ما وعدناكم la famille، اليوم غادي نجيو للسوق ديال طنجه، نشوفوا كل شيء فيه الاثمنه ونشوفوا الفريخات اللي كاينين ونديروا مقارنة ما بينهم وبين كازا. donc على بركة الله اجي ندخلوا للسوق. 3 2 1، على بركة الله اجي ندخلوا للسوق ديال الفريخات بمدينة طنجة. احسن مول القصب في العالم. ودابا بغيت اي واحد كيبغي معاذ طويلي يبان عندي في les commentaires كاملين. الدراري بغيت نشوفكم في les commentaires بسمياتكم وبشي كلمة زوينه. وهنا بدينا كنسولو اول واحد عنده الماكلة و les accessoires ديال الحيوانات على الثمن، ولاحظت واحد الفرق شاسع ما بينهم وما بيننا. علامة الدراري الثمن طايح بزاف في هذا السوق هذا، وهذا الساط هذا عنده بزاف ديال المعلومات وبزاف ديال البلانات زوينين بارطاجيهم معنا، dédicace ليه من هنايا. هذا هو السوق، بحالو بحال القريعه غير هو صغيور. خليكم معنا حتى الاخر ديال la vidéo باش تعرفوا علاش هذا السوق ولا صغيور. الدراري ضيفونا الناس ديال طنجه وجابوا لنا كالينتي زوينة الدراري ناضي صراحه. بينما حنا مسركلين لقينا هذا الكويكر هذا ناضي زويون وباقي كيلعب معايا، الله يصلح. على بركة الله الدراري غنحاولوا نشوفوا les prix ديال هاد الفريخات هادو ونقارنوهم مع كازا. 40 درهم. وهاد الكناري هادو شحال الثمن ديالهم؟ 70 درهم les canaris الدراري. هادي couple ديال ال perruches، عندها وليد وعندها البيض، 20 درهم. عندها البيض وعندها وليد. كتعطي عين حمراء. تبارك الله. واحد les canaris بانوا لي زوينين هنايا، شحال الثمن عافاك؟ 150 درهم، وهادو 200 درهم. اش من زوينة ما شاء الله، وفريخات ناضين في المستوى. دراري لقينا واحد ال couple مع الوليدات ديالها زوينين ديال الموديل ما شاء الله. شحال الثمن ديالها خويا؟ 180 درهم. 180 درهم، عندها اربعة الوليدات، couple بربعه الوليدات 180 درهم، زوينين ما شاء الله. ولقينا هاد ال couple هادي زوينة ما شاء الله، نقية مبيضه، وهادو déjà حتى هما ولادها من التفريخه اللي قبل. الثمن ديال ال cage ديال الهامستر غير 80 درهم الدراري، مع الشرابه ال maisonnette والزعلوله ديالو وكل شيء الدراري، ثمن زوين ما شاء الله. تخافوا فحال ديما هما اللي كيصغروا الاسواق، بحال السوق ديالنا اللي في القريعه صغروه بزاف بلي تخافوا، هنا نفس ال plan صغروا بزاف السوق، donc بقاو غير شوية ديال الناس اللي حاطين الفريخات ديالهم، اضافه للحمام وقنيه. Donc هادشي اللي كاين هنايا، كاينين فريخات الماكلة ديالهم les cages، كاينين القنيه وكاين الحمام. هادشي اللي بان لي حاليا. كنتمنى تكون عجباتكم la vidéo، استمتعتوا معنا ودرتوا مقارنة بين كازا وبين طنجه. قولوا لي اش بان لكم في les commentaires، واش بان لكم هادشي غالي هنا ولا غالي تما؟ Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. ودابا وقيته الغداء الدراري، انا خويا سعيد وخويا ياسير نضربوا احسن غديوه. قيصر اخي ديالي. بيصر الخاوه ديالي. قيصر، الصحة والراحة. وهذا ما كان معكم خوكم معطولي كيف العاده، وغنبقى معكم ديما. تهلا فراسك.